واش غادي يقول لك، انا اليوم مع خوتي، فهمتيني، l'équipage DL au complet. C'est normal، رجعت normal نجي. علي ولد المدينة ديالي، كنموت على المدينة ديالي، وهادو خوتي، لا علي ولا اللي معاهم صحابي تاي انا، وحنايا مع بعضياتنا، c'est normal claro نكون هنايا. فرحت parce que انا كنقولها دائما، اللي سمطه كحلة les sensei sensei بلال تاكيني واعر، انا راه كنت فرحان نغني معاه صراحه، حيت انا خالق تما وكنتسنى الراي من دائما، وملي كتغني مع الدراري اللي واعرين ça fait plaisir، فهمتيني. ضروري، يلا غنخرجوا دابا كليب اللي عملنا مع علي ديال واحد اخر، ساليناه، عملنا مونتاج، يلا سالينا، غنسيبوه، وباقي واحد ثلاثة كليبات اخرين ان شاء الله هاد الايامات، و la série ان شاء الله اللي كنعدلوا، la série ديال خوسي، مسلسل خوسي اللي كنصاوب دابا هادي علينا عامين، صوبتها وعملناها ودفعناها دابا نتفليكس وقبلوها واحد production كبيرة في بلجيكا، ودابا خدامين عليها. كتبت واحد قبل ما نبدا البوم ديال خوسي، كتبت واحد مسلسل thriller comique كوميديا. حنا واحد العائلة كنخدموا في contrabando بين خوزيرات وطنجه، كنشيبوتيو في كل شيء الا دروغا والحشيش، وهذه ما كنحاديوش. و spécialité ديالنا كنعملوا العشور ديال الطوموبيلات على سميت شوارف. عندنا اول دار عجزه ديال المسلمين في اسبانيا، فهمتيني. وعدلنا واحد المسلسل عديت فيها bro قلبي وصارن ديالي خرجوا في هاد، mais الحمد لله راه انا كنقول انا level up، فهمتيني، كنبغي نطلع ال level، ما نبقاش coincé على نفس ال rythme. كنت باغي نعمل شي حاجة اللي انا نشجع راسي نعمل شي حاجة كبيرة عاود، فهمتيني. bien sûr bro، ما تعيطوليش كاع انا، فهمتيني. علاش؟ كنقول انا دائما، كنقول الدراري اللي طالعين واعرين، واصلا المغرب génération دابا اللي طالعه، انا ساكن تما، فهمتيني، والله ما يقد عليكم شي واحد صراحة بالله، فهمتيني. خالق وساكن في بلجيكا وفي المغرب من level بزاف، لا في inspiration لا في الراب لا في، وهذه déjà واحد 5 سنين 6 سنين كنت كنحس بها بان الراب كان غيطلع بواحد level اللي كان غي dépasser كلشي، والحمد لله وصلنا لهاد اليوم. المغرب اللي كان ساكنين في بلجيكا وكتقولوا مغربي، اليوم كيعملونا، حيت عارفين بان level طالع بزاف، فهمتيني. وكنفرح، كنفرح صراحه، كنفرح بزاف الحاجات، كي واحد حنا ساكنين تما وخالقين تما، حق كيحقروا العرب شوية، فهمتيني، وعليتو bandiera ديال بصح، فهمتيني، ça fait plaisir aussi. الجمهور فيما كان الله يخليه، فهمتيني، بلا بي حنايا ما كاينينش. واليوم انا غنيت في المدينة ديالي، toujours واحد الاحساس spécial ملي كنغني في المدينة ديالي، كتكون واحد الاحساس spécial. Alors كنقول لهم كاملين شكرا بزاف، والله يخليكم على هذه الفرصة وهذا ال power اللي كتعطيونا.